صالك من الدور عادي. هذا مال مين ديت أول غرفة مال bedroom. شو هذا؟ كمان ini 3 meter. كمان ini 60 centimeter center. 60 centimeter center. غرفة 7 center هذا. 3 meter هذا. 3 meter هذا. صوت مال هذا مال living room. ركب 2 meter. غرفة center. ركب هيك متر نص سنتر هذا مال طوفة. هذا طوفة متر نص سنتر هذا $1 هذا كله. ثاني هذا سوا غرفة هذا برضه هذا 2 meter. شوف غرفة سنتر ركبانا مال طوفة ini 1 meter سنتر. طوفة 1 meter سنتر هذا برضه 2 meter. فوق أنا أشوف من الفيديو.